السلام عليكم أعزائي الطلبة. اليوم راح نشرح خوارزمية الشورت جوب فيرست ولكن بطريقة البريمتيف. الدرس السابق كان بطريقة النون بريمتيف. الفارق بين البريمتيف والنون بريمتيف معناها بالبريمتيف إذا كان أحد البروسيس أسبقيته أعلى من أسبقية البروسيس الحالي فيتم انتزاع السي بي يو منه ونقل السيطرة للبروسيس اللي ذو الأسبقية العالية أو اللي بيرست تايم مالته يعتبر أعلى. خلي نجي نشوف حل المثال اللي أمامكم. عندنا مجموعة البروسيس خمس بروسيس P2 P3 P4 P1 P5. البيرست تايم أمامهم والأرايفل تايم مؤشر أمام كل بروسيس. المطلوب draw gain chart and calculate the average waiting time using the given table. نجي أول شيء نرسم الجين chart مثل ما اتفقنا. لو كان لو كان عندنا بطريقة النون بريمتيف اللي هو المثال السابق، فأول شيء من يتنفذ عندي المفروض P2، بعدها عندي تتنفذ ال P3 ومن ثم ال P4 ومن ثم ال P1 و P5. خلينا نجي نشوف طريقة البريمتيف شلون راح يصير الحل. أول شيء عندي هسه هنايا المفروض عندي منو يتنفذ؟ المفروض يتنفذ عندي ال P4، بس P4 الزمن أنا عندي أتكلم يا زمن الزمن صفر، فالزمن صفر منو واصل عندي؟ فقط P2. P2 هي اللي راح تحصل على السي بي يو. طريقة النون بريمتيف لما كان عندي 12 معناها كل الزمن 12 يكون مخصص ل P2. أما بالبريمتيف فباوع هنايا يا زمن عندي بعد الصفر راح يظهر عندي يا بروسيس، راح يكون عندي بالزمن الثلاثة راح يظهر بروسيس آخر اللي هو بروسيس 3. خلينا نجي أول شيء ننفذ P2. لو كان نون بريمتيف يعني معناها راح نكون من صفر لغاية 12، بس هنا عندي بريمتيف واضح. فبالبريمتيف راح يتنفذ اليا زمن للزمن 3. ليش؟ لأن راح يظهر منافسة بين البي 2 والبي 3. منو اللي يحصل على السي بي يو؟ ذو الزمن البيرست تايم الأقل. فهسه عندي راح يتنفذ للثلاثة. ايش قد راح معناها تنفذت من بي 2؟ تنفذت 3، فراح يبقى 12 ناقصا 3 ويساوي 9. فهسه عندي منو يتنافسون على السي بي يو؟ يتنافس P2 و P3. P2 تحتاج 9 و P3 تحتاج 8، فمعناه منو حيفوز بالسي بي يو؟ اكيد راح تقول ال P3. ايضا ال P3 مو معناها راح تتنفذ للنهاية. ليش؟ تتنفذ لغاية الزمن 5، لان عندي راح يظهر برنامج اخر اللي هو P4 راح يظهر عندي شو وقت بالزمن 5. فأنا حنفذ للزمن 5 وأنفذ 3 ناقصا 5 ناقصا 3 ويساوي 2. معناها من ال 8 ايش قد انقص؟ 2، فيبقى يحتاج P3 6. فهسه صارت المنافسة بين منو؟ بين P3 و P4. فعندي 6 يحتاج P3 و4 يحتاج P4. فمنو راح يحصل السي بي يو؟ أكيد P4. فراح يتم تحويل السيطرة أو نقل السيطرة السي بي يو من P3 لل P4. هسه راح نجي P4 راح تحتاج P4 تحتاج إلى 4. ف5 زائدا 4 9. ظهر عندي بروسيس؟ لا، يظهر عندي بالزمن 10. فهسه عندي P4 المفروض انتهت، راح نأشر عليه أنه P4 تم تنفيذها بصورة كاملة. نيجي هسه بقى عندي بالزمن 9. منو عندي موجود حاليا؟ فقط المنافسة بين P2 و P3. ليش؟ لأن P1 ما تظهر بالزمن 10 و P5 بالزمن 12، فأصلا السي بي يو ما دا يشوفه. فمنو عندي يتنفذ؟ معناه يتنفذ P3. P3 ايش قد راح انفذ من عندها؟ نفذ من عندها 1. ايش قد تصير عندي هنا راح تصير 5 اوكي وللزمن 10، فراح يصير 5 و10 اللي هي 5 نتكلم عن P3 و P1 10.
فمعناها الأسبقية مال P1 أعلى لو لا. إذا كان هنا لو افترضنا P1 أسبق يعني بيرست تايم يحتاج 2، فأيضا راح يتم قطع السي بي يو من P3 ونقل السيطرة P1. بس هنا عندي السيل P1 أسبقيته 10 وP3 6، فمعناه شنو؟ راح يستمر بتنفيذ الP3 بصورة كاملة للنهاية. فتنفذ عندي P3 6 زائدا 9 ويساوي 15. أيضا P3 انتهت من التنفيذ. نيجي نشوف هسه هنا عندي بقى ال P1 ظهرت عندي المنافسة هسه بين P1 و P5 و P2. فمنو يتنفذ عندي؟ P5 6 و P2 9 و P1 تحتاج 10، فأكيد اللي تحصل على المعالج هو P5. ف6 زائدا 15 ويساوي 21. هسه عندي ال P5 انتهت. بقت المنافسة بين P2 و P1، فعندك 9 لو 10 فمعناه 9 تتنفذ، 9 زائدا 21 ويساوي 30. بقى عندي أخير شيء ال P1 اللي هي 10، ف10 زائدا 30 ويساوي 40. واتفقنا انه نحسب البيرست تايم ل 12 زائد 8 زائد 4 زائد 10 زائد 6، فالمفروض يطلع 40، واللي هو نفسه موجود بالكان شارت. نجي هسه الى حساب الويتنج تايم. هنا هو نفس القانون بس راح يصير ببعض الاختلاف. ليش؟ لان نشوف انه P3 ظهرت مرتين، فإنه راح ياخذ الستارت تايم. وعندك ايضا منو بعد؟ عندنا الP2 ايضا ظهرت مرتين، فشون عندي راح يكون عندي لها ستارت تايم 2 و ارايفل تايم 2. خلينا نجي اول شيء P1. P1 هنا ستارت تايم مالتها يعني دخلت بالجين شارت او حيز تنفيذ هو 30، وزمن وصوله P1 وش وقت هو 10، ف30 ناقصا 10 يساوي 20. نيجي على P2. P2 هنا عندي شو وقت اول ظهور الها؟ بالزمن 0 وزمن وصولها 0، فالصفر ناقص 0 زائدا هاي حسبنا مال هاي البلوك مال هذا المقطع. نيجي نحسب هسه لهذا المقطع. عندك هنا ايش قد؟ عندك زمن وصولها هو 21، فايضا هذا الستارت تايم. والارايفل تايم هو شلون راح تحسبه؟ انتبه هنا اخر ظهور الها للبي 2 شو وقت كان؟ يعني شو وقت عند يا زمن تم تنفيذها؟ بالزمن 3، فعندك 21 ناقصا 3 ويساوي مجموعهم يساوي 18. نجي هنا راح نشوف البي 3. البي 3 شو وقت عندك الارايفل تايم مالتها؟ البي 3 الارايفل تايم عندك كان 3، واول تنفيذ لها هو كان عندك الارايفل تايم هنا، الستارت تايم هنا 3 والارايفل تايم هنا 3. هذا حسبنا مال هاي البلوكه. نجي نحسب البلوكه الثانيه هنا البي 3. فايش وقت عندك زمن تنفيذها؟ راح يكون هو زمن تنفيذها الستارت تايم الها هو 9، والارايفل تايم شو وقت وقفت عند اخر نقطه او اخر ظهور الها؟ كان هو بالزمن 5، ف9 ناقصا 5 مجموعهم يساوي 4 زائدا 0 ويساوي 4. البي 4 سهله هاي عندي فقط بلوكه واحده، 5 ناقصا الارايفل تايم اللي هو كان 5 ويساوي 0. وبي 5 عندي الها البي 5 الستارت تايم هو 15 والارايفل تايم 12 ويساوي 3. الافريج ويتنج تايم مثل ما اتفقنا 20 زائد 18 زائد 4 زائد 0 زائد 3 مجموع البروسيس مقسوم على عددهن ويساوي 45 تقسيم 5 ويساوي 9. هذا كل ما يخص خوارزمية البريمتيف. ان شاء الله الواجب راح ارفعه بالجوجل كلاس. اتمنى مراجعة طريقة البريمتيف قبل ما يتم مشاهدة هذا الدرس، وشكرا لكم.